احنا في الاول ده سندوتش احنا الوحيدين اللي بنعمله اصلا في مصر، فكان الهدف من المسابقه ان هي ترويج في المقام الاول للسندوتش ده، ان احنا اول ناس نعمل سندوتش برجر عباره عن 1 كيلو جرام بقى بالعيش او بالصوصات والحاجه اللي محطوط عليه بيعدي الكيلو ونص. فلقينا ان دي طريقه كويسه جدا وفعلا جابت معانا اقبال كويس جدا سواء على السوشيال ميديا او في الاوفلاين في ارض الواقع في المطاعم في الفروع بتاعتنا. لا انا قلت استحاله ان حد يخلصه بصراحه، يعني هو السندوتش حتى انا باكله يعني يكفي 4 افراد، حلو قوي يعني، ولو 3 وحوش ممكن يخلصوا.